filles, j'espère que vous allez bien et que tout se passe bien de votre côté. انا je vais très bien الحمد لله. alors بالنسبه لا فيديو ديال اليوم غادي نحاول نبارطاجي معكم واحد لاستيوس اللي كنعرف ندير. قلت بوركوا با ما نبارطاجيهاش معكم. شونس بزاف ديال البنات باغيين يعرفوا يديروا. بون انا جو كوني ديجا بيرسونيلمون بزاف البنات باغيين يتعلموا مي ils arrivent pas. du coup وريتهم. en fait غادي نوريكم كومون ديروا ليبيلاسيون بلو فيل بالنسبه للدوفي ديالكم الفيزاج. سي با انا كيعجبني نديرو غير الدوفي و لي سورسيل ديالي. ابري بون بحكم انني قريت مع dans un lycée فيه غير البنات دوكو تعلمت بزاف ديال الحوايج كاع داكشي ديال البنات دوكو كنكون عارفه بزاف ديال لي زاستيس. Alors déjà pourquoi غادي نوريكم l'épilation au fil parce que l'épilation au fil c'est mieux que la cire بالنسبه déjà للduvet. pourquoi غادي نوريكم ديروا l'épilation au fil et déjà je vous conseille انكم ديروا l'épilation au fil c'est mieux من la cire parce que هاد البلاصه بقوه السخونيه ديال لا سير كتولي كتغلق شويه بشويه et en plus de ça حتى لي بوال كينوضوا شويه غاديين وكيبداو يغلاضوا يقدروا كاع يبداو ينوضوا شي مرات بلا سير كيتهرسوا لي بوال يعني بحال ما درتو حتى شي حاجه كيعاودوا دغيا ينوضوا وكتبقى الروينه تماك. دوكو ما كاينش ما احسن من لو فيل سي افيكاس اي بريسي اي فوالا. وبالنسبه لي سورسيل انا جيم بيان باسكو كنشوفوا بانه كيعطي لا فورم لي سورسيل. فرانشمون بالنسبه للبنات اللي عندهم لي سورسيل غلاضين انا ما عنديش غلاض انا عندي رقاقين بزاف مي بالنسبه للبنات اللي عندهم لي سورسيل غلاضين فرانشمون كيعطي واحد لا فورم غزاله. يلا نبداو ونوريكم كي ديروا ليبيلاسيون. فوالا انا خديت هاد لو فيل. بون انا جي شوازي هاد لو فيل بوركوا باسكو هاد لو فيل مرطب ما ماضي. حاولوا انكم ما تاخذوش ان فيل رطب باسكو غادي يبدا يزلق يعني ما غادي تحيدوا حتى حاجه بحال ما درتو والو. وحاولوا ما تاخذوش لو فيل اللي ماضي باسكو غادي يجرح لكم وجهكم كامل. فرانشمون كيجرح بيبي غادي يبقاو لكم بحال شي جريحات بحال خبيشات صغيورين. دوكو انا خديت هذا زوين. الوغ اول حاجه كتاخذوا باغ اكزومبل انا غادي ناخذ يعني عندكم ميزانكم على حساب يديكم. فوايي انا ناخذ بحال هكا على حساب اليديدات كل واحد يديداتو. فوايي انا خديت بحال هكا. الوغ كنشدوه من الطرف للطرف فوالا قد هكا وغادي نجمعوه هنايا. اي فوالا بحال هكا. الوغ بون غادي نورمالمون كاينين جوج ديال لي زاستيوس بالنسبه لو فيل. كاينه هاد لاستيوس انا هي اللي دو فاصون الا كنتي غتستعمليها لراسك يمكن لك ديري غير هاد لاستيوس ما يمكنلكش ديري وحده اخرى. مي كاينه اون اوتر استيوس اللي كتعجبني بزاف بالنسبه لهاد البلايص فرانشمون جادور كتحيدو مزيان. هذيك غادي نوريها لكم في الاخر باسكو اون بلو دو فاصون هذيك ما يمكنلكمش ديروها بوحدكم يعني خص شي حد اللي يديرها لكم. الوغ كتبداو تلويو بحال هكا بي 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 فوالا. اون فوا كتلويوه مزيان شفتو قد هكا لويتو. الوغ انا كنرتاح فاش كندير صبعاني بحال هكا. يمكن لكم يا اما ديروا بحال هكا كيبقاو هادو على برا ولا يمكن لكم ديروهم كاملين لداخل. فوايي كوم سا مي هكا جو بريفير انا. فوايي بحال هكا كتطلعوا يد وكتهبطوا يد وكتطلعوا يد وكتهبطوا يد. وفرانشمون واخا تبقاو ساعه ولا ساعتين اون سون فو ليسونسيال انكم تعلموا ديروه. باغ اكزومبل الا غادي نوريكم انا ديجا درتو يعني ما كاينش بحال هكا كديروا فوالا كيف ما شفتوا. غادي كندير كنكبر يدي بحال هكا يعني هنا مابقاش فين نكبر يدي وكنحط لو فيل هنايا بحال هكا وبهاد اليد هادي كنبقى نحل بشويه وهادي كنبدا نسدها نعاودو. الوغ كيما قلت لكم كنحل هاد اليد فوالا بحال هكا. هادي ما كيبقاش فين نحل كنحط لو فيل في البلاصه اللي بغيت ندير وكنبدا بشويه هادي كنسدها وهادي كنحلها. فوالا اي بحال هكا. ابري بحال هكا vous voyez franchement c'est très facile. هانتوما نعاودو. الوغ كيما قلت لكم الاحسن انكم دابا تاخذوا واحد لو فيل و ان ميم طون نديرو انصامبل. علي نعاودو. الوغ كيف ما قلت لكم كنحلوا هاد اليد مزيان بحال دابا راني خرجت هذا كنحلوا هاد اليد مزيان. هذه كتكون كلها مسدوده وكنحط لو فيل ديالي وبشويه بون كنحسوا بان لو فيل فريمون لاصق يعني ماشي غير تحطوه بحال هكا ما تحيدوا والو
مي كتحطوا لو فيل بحال هكا وكتبداو تحلو وتعاودوا وانتم غاديين بشويه بشويه حتى كديروا كلشي. الوغ بالنسبه لي سورسيل، انا لي سورسيل فرانشمون بلو فيل شنو كيعجبني نحيد هاد البلاصه وهنايا كيعجبني نقيهم. انا اون فوا كنقي باسكو انا ما عنديش بزاف دوكو كنحاول نقي غير شويه من هنايا وكتخرج لي لا فورم. الا قصتهم غير شويه ما كيبقاوش عندي نهائيا، يعني كنحاول نحيد هنايا. بون بنفس الطريقه كتكبروا هادي. بون بداو هنايا حسن تتعلموا مزيان، عاد دوزو لهنايا كومسا ما دوزوش في شي حاجب. كيف ما قلت لكم هنايا كتبداو غير بشويه وكتحلوا وتسدوا تحلوا وتسدوا كومسا كومسا. الوغ وبالنسبه لهنايا فرانشمون انا كيعجبني نحيد هاد البلاصه كامله وهنايا وشي كاع داك الزغب الصغيور كومسا كيبانوا الحجبان نقيين. بون حمرت لي هاد البلاصه. فوالا الدوزيام ميثود اللي كنحيدو بها فريمون هاد الزغب هذا كيتحيد غزال حسن من انا كتجيني هاد الاولى اللي وريتكم فريمون ديال الدوفي اي با بلوس. هذه اللي غنوريكم هي باش نحيدو هنايا اي جادور كيف. الوغ كنشدو لو فيل كنديرو فمنا بحال هكا ما كنقطعوش. وي كنخليوه هكا كنجبدو بزاف باغ كونطخ بهاد اليد هادي كيزلق. فوالا مع كنهضر غادي يبدا يطيح ليا لو فيل. بهاد اليد هادي كنلوي هنايا وهي كيفاش ما عرفتش كيبان لكم مزيان ولا لا. شديت الراس الاول درتو فمي وشديت هنايا ولويت. كنبداو نديرو بحال هكا. دابا خصني كندير ما عرفتش كندير خصني نوريكم على شي حد. فوالا اون فيت غير بهذا هادي كتكبروا وبهادي كتهبطوا كتكبروا وبهاد اليد هادي سي تري فاسيل. كيف ما قلت لكم بواحد اليد كتكبروا وبالاخرى اللي هازين فيها الفيل في يديكم كتهبطوا وانتم غاديين. وفرانشمون الي افيكاس لهاد البلاصه كتحيد من داكشي. فوالا البنات جيسبر تكون هاد لا فيديو انكم تعلمتوا ديروا لو فيل. بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفوش يديروا لو فيل تكونوا استفدتوا شويه. فرانشمون خاصكم غير لا براتيك. حتى انا في الاول فرانشمون سيتي تري ديفيسيل، يعني وحلت يمكن مش سي با شحال جلست هنايا. ابخي شويه بشويه كنتعلموا سي تو تافي نورمال. ما حتى واحد ما كيكون عارف الكل شيء، يعني كل شيء كنتعلموا. ولا البنات جيسبر تكون هاد لا فيديو عجبتكم وانني نقدر نكون استفدتوا غير واحد شويه. Surtout parce que franchement انا le fil je vous le conseille. c'est un truc, c'est quelque chose qui est naturel. كيف ما قلت لكم ما كيضررش لابو ديالكم، يعني ما كيقصحش لابو ديالكم ولا شي حاجه باسكو لا سير بانها سخونه يعني شمرت راه كتخرج على لابو. سي بور سا جو كونساي لو فيل سي ناتوريل. لو فيل كتلقاو في كاع الديور كلشي عندهم لو فيل الخيط. اي فوالا دوك جيسبر تكون هاد لا فيديو عجبتكم وتكونوا استفدتوا شويه وتعلمتوا انكم ديروا l'épilation bleu fil. Franchement c'est très facile. جربوا عاودوا جربوا عاودوا وغادي تعلموا كديروا، يعني غادي يولي لو فيل ديالك يولي الخيط عندكم ديما في الصاك غتبان لكم شي زغيبه طاق وغادي تحيدوها. وفوالا دوكو كنقول لكم à la prochaine et je vous fais plein de bisous. Ciao.